هذه راهي ما تخوفنيش نحن. هو في بالهم الاشياء هذه اللي عملوها باش يخوفونا نحن ويبثوا بين الرعب. نحن راهي قلوبنا، نحن ما عادش نخاف. نحن ناس كاتبين فداء الوطن، رانا ناس فداء الوطن، افهم. وراي تتقص سكينه، تتقص اي قطعه في بدنا تقص. فقدنا البصر، انا ما سلموش فيها تونس، رانا نطلعوا لها حتى زحفه كيك يبدا ما فيش رجلين يطلع للجبل. نحب نوصل معلومة للعباد هذوما اللي في بالهم نحن خايفين. Non، رانا ماناش خايفين، نحن نقعدوا فداء تونس، فداء الشعب. هذا نداء بركة للشعب، نداء للشعب. لازم الشعب هذا يفيق على روحه، يفيق على روحه. يزي حكاية البلاطوات هذه، هو لم نعمل وهو حبسني وهو عمل لي. نجوا للواقع، تونس راهي باش تضيع منا. تونس هذه بلادنا باش تضيع منا، مش لينا كاملي راهو. لا، هذا مواطن ما يساعدوش، هذا ما يساعدوش. كنت تساعد الحوايج هذه، ما تساعدنيش نهار وما تساعدكش انت وما ساعدش غيرك. يزم حكاية البلاطوات هذه، يزم منها الحكاية هذه. او لم نعمل، فيقوا على بلادكم. تونس راهي باش تمشي على روحها. راهي اذا مشيت علينا تونس تو يصير لنا الدول الاخرى. شوفها صاير فيها. كمالي. نحمد ربي نحن حكمنا راه موجود. رانا عباد كيما قلت لك المرة الاولى، رانا ما نسلموش فيها تونس، رانا قلوبنا نحيناها ça y est، رانا ندخلوها تتقص ساكين نطعموه في عينينا وما نسلموش فيها تونس ونطلعوا له الجبل راه. واي شخص باش يلعب بتونس نحن رانا متوجهين ليه. نموتوا، رانا عادي نموتوا ونمشوا ندفنوا، عندنا رجال اخرى ورانا. نموت عندي صاحبي ويموت صاحبي عنده صاحب، ورانا باللي تعملوا ورانا ما نخوف. الشعب معاك. والشعب معنا والمواطن معنا. حاجة بركة انه نداء للشعب هذا، الشعب هذا لازم يتفهم، لازم يتفهم الفكرة هذه. او لم نعمل او ترى عمل يتبعوا لي في الحويجات هذه كل ما تجيبش حل. راه الحل نشوفوه تو نحن، الحل نناقشوه تو. تونس والميش، اطرح السؤال يقول لي تونس والماشيه، تونس والماشيه، جيش وحرس وشرطه وديوانه، حماية مدنيه، سجون، الرجال الكل تعب، حتى من الشعب عاد تعب. شكون تسال تو يقول لك نرقد؟ شكون في القصرين تو قريب للشعب ويقول لك نرقد نرتاح؟ لا يا سيد، كان انت دراوين في بلاد ترقد مرتاح، نحن تونس مش مرتاحين. نحن في تونس هما. البشر قدام 48 ساعة واقف ونوقف 48 و100 الف ساعة اخرى. علاش؟ باش نعمل تونس.